السادة الكرام، نستمع الآن لكلمة المهندس عبد الكريم بن إبراهيم الصالح، الرئيس التنفيذي لمجموعة فواز للتبريد وتكييف الهواء، فرحبوا به إلى المنصة. كانت وما زالت شركة فواز أحد اللاعبين الرئيسيين في مجالها، بخبرة تمتد ليس فقط في المملكة العربية السعودية وإنما على نطاق منطقة الخليج. تتميز شركتنا وتفتخر بتقديم خدماتها لأكبر المؤسسات الحكومية والمؤسسات العامة والخاصة في دولة الكويت والإمارات العربية المتحدة. ولا ننسى جهود شركتنا المهولة في دول أخرى كالبحرين وعمان، وجاهزيتنا لاقتحام السوق في دول مختلفة في منطقة الشرق الأوسط، لنثبت التطور الكبير في كل المنتجات الموجهة إلى المستهلك النهائي وزيادة الحصة السوقية لمجموعة فواز في السوق السعودي. أشكركم مرة أخرى لحضوركم، ونحن على لقاء في العام القادم بإذن الله، آملين أن يكون احتفالنا بتحقيق نجاحات كبرى بجعل العلامة التجارية أوكس واحدة من أكثر العلامات الراسخة في السوق السعودي، لا نطمح بتحقيقها إلا بدعمكم وثقتكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.